مرحبا متابعين، هنا راح اسوي لكم مقبلات الحمص. عندي هنا خيار ثارمته بهاي الطريقة، وهنا عندي طماطة ثارمتها مكعبات، وهنا عندي فلفل ملون راح ابدي اضيفه على الخيار والطماطة، وهنا عندي جزر مبروش، وهنا الحمص عندي علبة كاملة، وهنا عندي المعدنوس راح ابدي اضيفه فوق المكونات. وهنا عندي طبعا الصلصة، هنا عندي ليمونة كاملة عصرتها راح ابدي اضيفها، وهنا عندي ربع كوب زيت الزيتون، وهنا عندي دبس رمان هم ربع كوب. وهنا عندي كاتشب حار هم ربع كوب، وهنا عندي فلفل الأسود. هنا سويت الصلصة وراح أبدي أضيفها على المكونات اللي خليتها، وراح أبدي أقلبها. وهنا بديت أقدمها، ويا رب تنال إعجابكم. سهمنا وسهمكم ألف عافية.